Bonjour et bienvenue à l'émission Parole de champion sur la chaîne du Comité national olympique marocain. C'est un espace dédié aux sportifs marocains qui sont qualifiés ou en cours de qualification pour les Jeux olympiques Tokyo qui auront lieu au mois de juillet et au mois d'août à Tokyo en 2021, même si on les appelle les Jeux Tokyo 2020. C'est un espace aussi pour découvrir les motivations de nos sportifs, leur façon de préparer et aussi leur parcours. Aujourd'hui, nous recevons une grande sportive de judo, Soumia Iraoui. Soumia, مرحبا بك. السلام عليكم، شكرا بزاف على الاستضافة. أهلا وسهلا، كي دايرة؟ كل شيء بخير؟ الحمد لله كل شيء بخير. ربي يخليك. سوميا، اليوم راك مأهلة للألعاب الأولمبية ديال طوكيو. كيفاش كتعيشي هذا الحلم والألعاب الأولمبية اللي غتشاركي فيها؟ صراحة إحساس زوين بزاف أنك تشوف الحلم ديالك والخدمة ديالك اللي درتي طوال هاد الخمس سنين اللي فاتوا، فهو كيتحقق قدامك اليوم، وصراحة وكتحس بواحد الشرف أنك غادي تمثل المغرب في واحد المحفل اللي كبير بزاف. فكان تأهيل عنده واحد الطعم خاص جدا، والحمد لله أنني قدرت نتأهل. سوميا، مؤخرا كانت بطولة إفريقيا في دكار في السنغال واحتليتي المرتبة الأولى ميدالية ذهبية. نعم. كيفاش واش يعني سو سون دي سين لي جوز اولمبيك، كيفاش حسيتي براسك في لا كاتيجوري ديالك، وكيفاش دازوا عندك هاد الالعاب الافريقيه اللي حتليتي فيهم المرتبه الاولى؟ صراحه البطوله الافريقيه كانت مهمه بزاف بالنسبه ليا، ماشي كتيتخ افريكا لحقاش لو تيتر ديجا كنت خديته، فكان الهدف من ديك البطولات الافريقيه هو انني نشوف راسي ونشوف المستوى ديالي كيفاش غادي يكون، خصوصا الجانب النفسي. كنت خدامه بزاف على النيفو مونطال ديالي وعلى لا بريزونس ديالي وسط لي كومبا. كنت درتها كوم ان تيست باش نشوف راسي واش قادره انني نكون في هذيك ليطا اللي كنت انا باغا بوندون لي شامبيونا دي موند اللي كانت من بعد، وان شاء الله الا كنت كاليفيت لي جو. كانت عندي واحد ليطاب مهمه بيان سور، فرحت بلا ميداي دور، فرحت بزاف بلو تيتر ديالي، فرحت بزاف بلا بيرفورمانس ديالي، لكن الاكثر من ذلك انني فرحت بداكشي اللي قدرت انني ميتريزيه وديك لا سيتوياسيون اللي قدرت نجيريها بوندون لي شامبيونا دافريك. الحمد لله، نتمنوا لك دوطر ميداي ان شاء الله ان شاء الله لي جو اللي جايين اي سورتو بيانتو في لي جوز اولمبيك ان شاء الله. شكرا بزاف. الوغ سوميا، لي جوز اولمبيك كانوا مديرين البرمجه ديالهم في 2020، يعني بسبب الوباء رديناها ل 2021. كيفاش انت عشتي هذا التاجل؟ واش كان في صالحك، واش ما كانش في صالحك انت وفي التهيئ ديالك؟ الصراحه في البدايه ديال 2020 كنت غادي بواحد النيفو مزيان، كنت درت واحد لا بروغريسيون مزيانه باينه بزاف. فملي وقفت جات لا بانديمي ووقف العالم كله، فكنت حسيت بواحد لا فريستراسيون في الاول، ما عجبنيش الحال. كنت تنقول لا يمكن، لا انا كنت غادا مزيان وبقاو لي غير 4 ديال لي كومبيتيسيون. كنت مستعده صراحه نفسيا و كاع لي كوتي كنت باغا نشارك. فحسيت بالاول بواحد لا فريستراسيون، من بعد بقيت كنقول لا من الخير، الحمد لله من الخير انه زادني عام فاش نبريباري، زادني عام فاش نكون احسن، زادني عام باش ندير داك بيرفورمانس كبار اللي نكون واجده في طوكيو حاضره بقوه، ماشي غير نشارك نمشي نجيب اون ميداي. وعاوتاني جات واحد لا بيريود اخرى حسيت براسي لا كنشوف الناس انهم كونفيني في لي سونتر ديالهم، كنقلب في لي ريزو سوسيو كيدير لي الناس كتريني وانا جالسه في الدار. كنحاول
دوك شريت دي موان باش شريت ديك ايكيبمون باش نتريني في الدار باش نكمل لا بريباراسيون في الدار، ولكن ماشي بحال بلاصه، ماشي بحال مع لي كوليك ديالك ولا لي زامي، ماشي بحال لي كوتش. كانت قضيه شويه صعيبه، وتا هادي من لي بوين اللي خديت بوندون هاد لا بانديمي بوندون لو كونفينمون، انني قدرت نجيري راسي وندير واحد خديت واحد المسؤوليه انني نبقى في النيفو ديالي ونزيد ناميليوري راسي باي موان كان عندي، نتادابط مع لا سيتوياسيون حيت على العالم كامل بطبيعه الحال. فعلا نحاول انني بدوك لي موان اللي عندي نقدر نحافظ على النيفو ديالي ونزيد. وكان كان التواصل ديالي مع لي كوتش بطبيعه الحال ما حدش، كانوا تيصيفطوا لي بروغرام الا كان عندي شي مشكل بسيشيك ولا شي مشكل كنت كنفكر فيه ولا شي حاجه، كانوا تيعاونوني انني نجيري لا بيريود، والحمد لله دازت مزيانه. واخا هكا كانوا دي بوين لي بوزيتيف بزاف. اذا بغينا نلخصوا شنو هما لي بوين اللي كانوا عندك بوزيتيف سميه في هذه الفتره، لان كنعرفوا ان الجيدو خاصك دي بارتنير، خاصك دي سبارين باش تخدمي معاهم، واخا كتخدمي لا كونديسيون فيزيك كيف ما قلتي بوحدك، لا بدا خاص المنافسه مع ان بارتنير ولا ان ادفيرسير. شنو هما اللي كانوا لي بوين بوزيتيف اللي كانوا؟ لي بوين بوزيتيف اللي كانوا هو انني كما قلت لك كنت كنقلب ديما انايا على دي ميثود اللي نقدر نخدم بهم جودو بلا دي بارتنير. بحال مثلا كنت كنخدم بلي زيلاستيك بزاف، هذا او نيفو فيزيك، ولكن كنت كنخدم على ليماجري مونتال. كنت اول حاجه بعدا كان الوقت ديال الفراغ ديالي ولا الوقت اللي كنكون محتاجه انني ندير فيه الجودو، كنت كنتفرج بزاف في لي فيديو ديال الجودو، كنت كنتفرج بزاف فريمون بزاف، وكنت كنعاود عاوتاني نتفرج في لي فيديو ديالي انايا، كنحاول ندير لي زاناليز وكنشوف الحوايج اللي كانوا عندي ناقصين، لي بوين فور ولي بوين فيبل ديالي بوندون لي كومبا. وكنت كندير القضيه ديال ليماجري مونتال، فانا كنحاول نخوي راسي ونعمرو غير بالجودو، كنتخيل راسي كندير لي زيتشي كومي، كنتخيل راسي كنخدم لا تكنيك و هادشي زعما خدم صدق صراحه. ملي رجعت للجودو من بعد الكونفينمون، زعما بغيت نتيستي داكشي اللي درت، لقيت كاين واحد لا بروغريسيون، واحد لا بروغريس بحال كنت ما حبستش. اذا المهم هذه القضيه سميه اللي دويتي عليها، التقنيه اللي دويتي عليها ديال ليماجري مونتال، يعني التصور العقلي، كتصوري في عقلك واخا انت ما كتمارسيش فيزيكمون، كتصوري عقليا بانك كديري الحركات وكديرهم بالطريقه اللي بغيتي انت تنجحيهم، سي صح؟ كنت كنتخيل راسي كندير هذيك لا تكنيك باغ اكزومبل، اي تكنيك كنت ماشي اي تكنيك، كانوا دي تكنيك سبيسيفيك صراحه، كانوا عندي فيهم دي بروبليم وانا كنت عارفاهم، وفي وسط الحصه واخا كنبقى نتريني عليهم كان تيبقى مره كتجي مره ما كتجيش، فهمتي؟ كنت كان كيبان لابرونتيساج، كتبان لا بروغريسيون، غير هو كما قلت لك كانت ما بين 50 70% هكا، مره كتصدق مره ما كتصدقش. في الكونفينمون كنت كناخذ دي زور، وسورتو قبل النعاس كنخدم عقلي وتنبقى نتخيل هذيك لا تكنيك، وكنتخيل هذوك لي زيرور اللي ما خصنيش ندير هما اللي كنركز عليهم في التفكير ديالي. فاحنا كنعرفوا القوه ديال الدماغ والقوه ديال كيقول لك بان الدماغ ولا العقل ديالنا ما كيديرش الفرق بين حاجه اللي خياليه وحاجه اللي واقعيه. واش عشتي هذه القضيه سميه؟ اي افيكتيفمون، اصلا هادشي اللي طرا. فكما قلت لك من بعد الكونفينمون، ملي رجعت لونطرينمون وكندير رجعت كنخدم على نفس لي تكنيك، فحسيت بالتحسن بديك 70%، ما بقيناش حنا 70%، وصلنا ل 80 85. قربت نوعا ما لا بيرفكسيون ديال لا تكنيك ديال، ماشي باقي ماشي بارفي بيان سور، مازال الخدمه، ولكن جو سوي ساتيسفيت من داكشي اللي طرا. برافو عليك، تبارك الله عليك. جوستومون سميه، كيفاش تلاقيتي مع الجيدو؟ كيفاش بديتي هذه الرياضه ديال الجيدو؟ فصراحه انا في صغري كنت ايبر اكتيف، كنت ما كنجلسش وما كنسكتش،
فهمتي كنت حركيه بزاف. وملي في ديك لاج ديال 13 ans 12 ans كنت باغا ندخل لاصال، كنت ندير اي رياضه، كنت كيعجبني اي رياضه، كنت مصدعه بابا باش ندخلني لاصال. وكان ما كتبش انني ندخل لاصال. في واحد النهار في واحد التجمع عائلي بحال هكا، تلاقيت مع واحد العم ديالي كان يلاه فتح نادي جديد ديال الجودو. انا ما كنتش عارفه اصلا انه كيدير الجودو، ما كنتش تبارك عارفه الله. ديال الجودو. فبقينا كنتناقشوا بحال هكا ويطرح عليا الفكره، قال لي واش تدخلي عندي لاصال تجربي الجودو؟ قلت له ماشي مشكل زعما افيك نيشان. بليزير. بيان سور صافي فرحت. في كيما قلت لك في 2010 à l'âge de 14 ans بديت جودو. اذا ما كنتيش ملي كنتي صغيره ما كانش عندك لا باسيون ديال الجيدو، يعني كان عمك مثلا كيدير تايكواندو ولا الكاراتيه ولا ان اوتر سبور كون مشيتي ليه؟ انا كنت باغا ندير غير رياضه، رياضه لا صال. الجودو. ولكن من اللي بديت الجودو من لا بروميير سيونس عجبني. داكور. وما كنتش نقبل انني نغاتي شي سيونس، ولا كنت كنبغي نتعلم. فهمتي اي حركه جات كيعجبني الحال نتعلمها. كنت وحاجه اخرى اللي عجبتني اكثر في الجودو انه كانوا لي كومبيتيسيون بزاف. كانوا لي تقريبا في العام، ماشي العام الاول، وقيلا شي 4 شهور ديال لونطرينمون لعبت شامبيون دو ماروك ديال الميني وجبت لا ميداي دور. تبارك الله. من خلال 4 شهور ديال لا براتيك ديال الممارسه شاركتي في بطوله المغرب وديتي الميداليه في لي جونيور. لا لي مينيم. لي مينيم داكور. تبارك الله عليك. وكانوا لي كومبيتيسيون بزاف، كانوا لي تورنو، كانوا كيديروا لي تورنوا بزاف ديال المينيم، لي كادي، لي جونيور، كانوا لي ريجيونال، لي ناسيونال، داكشي كانوا لي كومبيتيسيون بزاف. وما كنتش نرفض اي مشاركه، كيعجبني الحال. اذا كومبيتيسيون كنفرح. tu as l'esprit compétitif، عندك الروح قتاليه كيف ما كنقولوا. من الديبار انا عزيز عليا لا كومبيتيسيون. وداكشي علاش النيفو كنظن داكشي علاش النيفو ديالي زاد بسرعه، حيت انا ما بديتش صغيره بزاف. فهمتي بديتي 14 ans، دابا نقدر نقولها عندك 25 سنه، و tu es étudiante à l'institut مولاي رشيد. لوغيا ديال الانستيتوت كملت لا ليسونس. برافو عليك، فيليسيتاسيون. اذا بقيتي في الميدان ديال السبور، اذا هذه تقريبا اكثر من 10 سنين كنتي كتمارسي رياضه الجيدو. بغيت نسولك شنو هما الاستفاده اللي استفدتي من هذه الممارسه ديال الجيدو من غير الميداليات ومن غير التاهل الالعاب الاولمبيه بشكل عام؟ شنو استفدتي من ممارسه الرياضه وبالاخص الجيدو؟ اول حاجه التربيه بزاف. فالرياضه هي مكمل للدور ديال العائله هي اللي كتربي بيان سور، ولكن الرياضه كتزيد تاثرك، كتزيد تربيك. وسورتو واحد الحاجه اللي كتعجبني بزاف في الجودو ولا في كاع الرياضات، فانك كيكون عندك واحد ليستيم دو سوا، كتقدر راسك وكتحترم حتى الناس. عمرك ما كتسوزيستيمي حتى شي حد، فهمتي؟ كتحترم كاع الناس كتثق فيهم، حتى ما عمرك كتشوف ان هذاك الانسان فاشل. لا، حيت بزاف الناس اللي كيشوفوا مثلا ان انسان ضعيف شي شويه ولا المستوى ديالو ناقص في القرايه، تيقولوا ان هذاك ما انسان فاشل تقريبا. ولكن في الرياضه كتقول لا، يمكن عنده شي بوتونسيال في شي حاجه اخرى. فهمتي؟ ديما تيكون عندك واحد ليسبري اوفير. كاع انا كنشوف كاع لي سبورتيف تيكون عندهم هذا ليسبري بحال هكا. فعلا. اذا الرياضه كيف ما كانت تربيه، خاص بيان سور تكون مأطره مزيان، ولكن كتساعد انها تعطي اخلاق الابناء ديالنا وتكون يعني لي سيتويان ديالنا بطبيعه الحال. وثاني حاجه كنشوف انك كتولي اولا ريسبونسابل على راسك. كتخرج ملي كندخلوا ليكيب ناسيونال سورتو ان كادي ولا جونيور، فهو تيكون باقي صغير. ملي كتكون كتدخل ليكيب ناسيونال كتاخذ واحد ريسبونسابيلتي على راسك.
وعلى واحد ريسبونسابيلتي على لا فامي ديالك، ان خاصك تبين صوره زوينه اللي معاك، ان والديك رباوك مزيان، انك فواحد المستوى مزيان. عاوتاني كتاخذ واحد لا ريسبونسابيلتي ديال الكلوب ديالك، خاصك تبين الكلوب ديالك في ليكيب ناسيونال. فكيكونوا واحد المجموعه ديال لي ريسبونسابيلتي ولكن زوينين، فهمتي؟ ما كتكونش افيك ان ستريس، بالعكس افيك فيغتي. فعلا يعني لا براتيك ديال لو سبور كتعطيك هذا لو سونتيمون، هذا الاحساس ديال لا فيغتي، ديال لابارتونونس، وديال لا ريسبونسابيلتي ديال المسؤوليه. بيان سور. وعاوتاني حاجه اخرى اللي استفدت من الجودو، ف اي حاجه بغيتيها تقدر توصل ليها. مثلا انا كندير لي ريجيم بزاف، انا لي ريجيم انا لي ريجيم صحاب، لان خاصك تحافظي على لا كاتيجوري بو ديالك هي 48 كيلو، خاصك تحافظي 52 كيلو. دونك خاصك تحافظي على هذا الوزن، وباش تحافظي عليه خاص ديري مجهودات وتردي البال الاكل ديالك، تردي البال المشروبات ديالك. غادي ندوي على هذه القضيه ديال الريجيم من بعد. بغيت نسولك دابا سميه، اشنو هما الاهداف ديالك؟ كاين العاب الاولمبيه اللي جايه، واش كاين اهداف اخرى؟ بيان سور الاهداف ديالي اون كاتليت عندي بزاف. انا الهدف ديالي هو انني نكون بطلة العالم وبطلة اولمبيه ان شاء الله. ان شاء الله. بجانب هذا عندي واحد الاهداف اللي نقدروا نقولوا اجتماعيه ممكن. فانا بحالاش فانا باغي نساهم في الديفلوبمون ديال الجودو في المغرب. فاحنا شويه الجودو ما منتشرش بزاف، عندنا شي بلايص معينه اللي فيهم الجودو. انا ما كرهتش الجودو يكون معروف في المغرب كامل، ويكون عندنا واحد العدد ديال لي براتيكون كبير، وهذا الشيء غادي يجيب مثلا تفضل لي ريزولطا اللي غندير انا واللي غيديروا الاصدقاء ديالي حتى هما. حنا ايكيب كامله بغينا نعرفوا بالجودو من خلال لي بيرفورمانس ديالنا. متفق معاك. ودوطون هانت قلتي الجودو بانه تربيه، بنا الجودو ديما خصك تحترم يعني اللي لو بارتنير ديال لو جو، ديما خصك دير لو سالو، كتحترم كما كنقولوا الميتر ديالك، الاستاذ ديالك، كتحترم المكان فين كتدير كتمارس الجودو. ملي كتدخل كدير السالو، يعني فيه بزاف ديال الاحترام، بزاف ديال التربيه. وفعلا وليداتنا في المغرب كله، في انحاء المغرب كله، خصهم يستافدوا من هذه الرياضه والتربيه ديال الجودو ان شاء الله. فهذا كما كنقولوا مشروع مشرف، وكنتمنوا ليه غير التوفيق والتحقيق ان شاء الله تحقيه. شكرا بزاف. الور كيفاش دابا انت مؤهله للالعاب الاولمبيه؟ سي بيانتو، كيفاش كتهيئي لهذه الالعاب؟ وشنو هي مثلا لا جورني تيب مع سميه؟ كيفاش لا جورني ديالك كدوز دابا؟ لا جورني ديالي كدوز ما بين لي زونطرينمون، ما بين كنقاد لي روب معنا مازال في الدار، باقي ما دخلناش للستاج، مع انني نقاد لي روبا ديالي وندير اتونسيون مع الماكله ديالي، مع انني نحترم لي زور ديال الصومي ديالي، مع انني نهي نفسي نهي راسي نفسيا ونستعد ذهنيا. فانا كنحترم هاد لاسبي هذا بزاف ديال هاد الكوتي ديال لو كوتي بسيشيك ولو كوتي مورال ومونتال. فانا عطيه الاهميه بزاف في هاد المده هذه. وزائد لي زونطرينمون، فانا كنحاول ندير لو ماكسيموم اللي نقدر عليه، و داك لو ماكسيموم يكون بيان سور بينيفيك، زعما ماشي اي حاجه. كنحاول الكاليتي، كنركز على الكاليتي. وان شاء الله اليوم نيت غادي ندخل المعسكر، وغادي تبدا ديك الساعه التدريب الجديه والمكثفه، وان شاء الله غادي يكون خير. ان شاء الله غادي نساعد مزيان مع لو ستاف اللي معايا ومع الاصدقاء ديالي. سميه، شحال كتريني من ساعه في النهار تقريبا بين التهيئ البدني وبين التهيئ التقني؟ عندي ساعتين في الصباح وساعتين في العشيه، تقدر تزيد. داكور. اذا اقل كتهيئي 4 سوايع
ديال التدريب باغ جور. داكور. وعاد باش كيف ما قلتي كتردي البال بزاف للاكل ديالك، لان الاكل ديالك مهم مع لا بيرفورمانس، مهم مع لو بوا، مهم بزاف ديال الحوايج. واش كتساعدي بشي نيتريسيونيست كيساعدك ان نيتريسيونيست، ولا غير انت اللي بالخبره ديالك اللي كتوجدي الاكل ديالك؟ فالمشكل ديالي انه انا كنت كنلعب في واحد لا كاتيجوري سوبيريور. انا كنت كنلعب في وزن اقل من 57 كيلوغرام، وقبل سنه واحده على التاهل غيرت الميزان فهبط ل 52. بديت ا0، بديت ب0 بوان، وكان عندي مشوار فريمون طويل، وكان خاصني نعاود نتادابطا مع لا كاتيجوري، ونتادابطا مع اللعب ديالها وعاد نشد. فكانوا بزاف ديال الصعوبات في الاول. فملي جا هذيك لا بانديمي حتى هي كان المشكل انني نحافظ على نبقى في الوزن ديالي، ونبقى غاده في ديك لادابتاسيون. فهمتي كان مشاكل. الحمد لله قدرت نجريهم. والقضيه ديال النيوتريسيونيست في الاول كنت كنمشي غير داكشي اللي كنعرف، كنت كندير دي ريشيرش بزاف، كنقلب اي حاجه غادي تفيدني كنقلب عليها. ولكن دابا ما كاينش مجال للخطا، ما كاينش مجال للعشوائيه، فقررنا نستعنوا بان نيوتريسيونيست. والحمد لله غاده معاها مزيان نيوتريسيونيست، واحد السيده، والحمد لله كنحس براسي مزيان دابا. لا نيوتريسيون شي حاجه اللي ان ليمون اللي اسونسيال و بريمورديال في واحد في لافي ديال ان سبورتيف، وسورتو اللي عنده مشروع انه يولي شامبيون ماشي سبورتيف اماتور. فحتى هاد القضيه هادي كنحاول انني نركز عليها بزاف باش نهار ديال لا كومبيتيسيون نكون اون فورم، ما نديرش الخطا. فهمتي؟ ما نديرش الخطا في الكومبا كيطرا اللي كيطرا، لكن ما نحاولوش حنا نديروا الاخطاء قبل الكومبا. في الريجيم نديروا مثلا اون وي بلانش ولا شي حاجه. فهمتي؟ كنحاولوا ما امكن نديروا كاع لي فاكتور، نقادوا لي فاكتور دو لا بيرفورمانس. فعلا. اذا الاكل il fait partie ديال لي فاكتور دو لا بيرفورمانس، ودويتي على النوم كذلك. النوم يعني خاص يكون نوم كافي باش الواحد يكون مرتاح وتكوني عندك جميع المؤهلات ديالك لو جور ديال سميتو. اشنا هما يعني لي زوغير ديال لو سوماي ديالك، اشنا هما اللي مهم، ولا combien il faut dormir par exemple par nuit pour être en forme بالنسبه لك انت؟ بالنسبه لي انا خصني نعس 8 سوايع ديالي، زائد واحد دوميور ديال لاسيت في النهار. هادو زعما اساسيين كنكون اون فورم. كنسمعوا كيقول لك الرياضي خصو ينعس ابتداء من 9 ديال الليل 10 ديال الليل خصو ينعس. وسيرتو كيقول لك الرياضي خصو ما يشوفش هذوك لي طابليت ولا لي لوميير بلو ديال التليفون، لان يبيرتورب النعاس ديال الواحد. واش هاد لي كونساي كديري بهم انت كديال كسميه؟ كنحاول صراحه ما غاديش نقول شي حاجه ما كنديرهاش، ولكن كنحاول سورتو في لي بيريود ديال لا كومبيتيسيون كنحاول انني نقلل من التليفون، كنحاول نعس بكري، كنحاول نكون في واحد ليطا اللي مرتاحه فيها. لكن في الايام العاديه مثلا فهو ديما 8 سوايع كاينين، وما كنسهرش. انا ماشي من النوع اللي كيسهر بزاف، لكن كان عندي واحد الريتويال ديال النعاس ماشي اشنو هو الريتويال؟ سي كوا طون ريتويال؟ بحال مثلا انايا سوا كنقرا شي حاجه قبل ما نعس، نشغل راسي نشغل دماغي باش نقدر نعس. انا بحال هكا. واسي مهمه هذه القضيه ديال تقرا قبل ما تنعس، لانك تساعدك انك تلقى لو سومي ديالك بسهوله، ولو انه ما يكونش مثلا شي كتاب معين. فمثلا بعض الصور ولا غير شي اذكار المساء ولا شي حاجه بحال هكا، مهم شي حاجه قريتيها. سوا كندير دي فيديو هكا ولا بودكاست، كنخليهم يبقاو يهضروا، كيبقى خدام داك البودكاست ولا شي حاجه بحال هكا، كنبقى نتصنت حتى كنعس، كنبقى نفكر في داكشي اللي تيقولوا حتى كنمشي. داكو. اذا عندك ديما ان ريتوال اللي كيساعدك باش تلقاي النوم ديالك ويكون نوم دو كاليتي. دويتي على التهيئ الذهني العقلي، كيفاش كتمارسي؟ واش عندك شي بريباراتور مونطال اللي كتخدمي معاه، ولا داكشي تعلمتيه كذلك غير بالتجربه ديالك؟
كيما قلت لك ملي بديت صراحه كندير كلشي بوحدي، كنت كندير لا بريباراسيون مونطال بوحدي، كلشي كان الاغلبيه ديال هاد الاشياء هادي كنخدمها راسي، وكنت كنقلب على لي ميثود، واي حاجه كنسمع شي واحد دارها كنمشي نقلب عليها وكنجربها واش تصلح ليا ولا ما تصلحش ليا. لا صلحت ليا كنكارديها، ما صلحتش ليا نحيد. كنت كنهضر مع لونترينور ديالي اللي كان كريستيان شومون، وكنت مع الكوتش ديالي حتى هي حنان كرومي، كنا تنبقاو نهضروا وكانوا تيبقاو يعطيوني افكار، فهمتي كيبقى يعطيني افكار. سورتو كريستيان كنت كنهضر معاه بزاف، وهو ديجا عايش مع، كان ديجا عاش مع بزاف ديال لي زاتليت كبار، وكان تيعطيني افكار، فهمتي اشنو كانوا تيديروا كنت كناخذ داكشي اللي كيصلح ليا، كناخذو وكنحاول انني ناميليوريه. وكما قلت لك دابا ما كاينش مجال ديال اننا نديرو اي حاجه. استعنا دابا بمعد ذهني، معايا واحد البريباراتور مونطال دابا حاليا، والحمد لله الخدمه غاديه مزيانه. سي تري بيان، سي تري بيان. اذا على ما كنشوف بان حتى الخدمه ديالك ولات تقريبا احترافيه في الاغذيه، وليتي كتشوفي واحد الاختصاصي في التهيئ الذهني، كتشوفي اختصاصي، وبيان سور في التهيئ البدني والتقني عندكم اختصاصيين اللي دايرين بكم. اذا كتجمعي جميع لي كومبوزونت اللي قلتي قبيله، لي زيليمون دو لا بيرفورمانس. بطبيعه الحال انا كنشوف حتى داكشي اللي كنت كندير، وصراحه بشهاده ديال هاد الناس ديال الخبره، انا داكشي اللي كنت كندير مزيان، لكن بالنسبه ليا انايا كانت واحد لا سيرتيتود، فهمتي كان لانسيرتيتود بلوتو، كنت كاين ديما عندي واحد الشك تيقول انا كندير بيان سور، انا كنقلب، ولكن ماشي بحال واحد اهل الاختصاص. فعلا اختصاص سبيسياليست ماشي هو شي واحد اللي غير كيقلب. اون بلوس غادي يوفروا عليا الانرجي ديال انني نمشي نبدا نقلب ونشغل راسي انني نشوف هاد لا ميثود صالحه ولا ماشي صالحه. واحد اللي غيبروبوزي عليك الحاجه نيشان، انت ما عليك الا تطبقها وتفكر في لا كومبيتيسيون ديالك، تفكر في الجودو ديالك. فعلا. اذا شفنا بزاف ديال النقاط. سميه بغيت نشوف معك النقطه ديال التتبع الطبي. واش عندك طبيب او كينيزيثيرابيوت اللي متبعك، اللي كيعالجك باستمرار، اللي كيشوف بان لا ماشين غادا مزيان، وكومون تو في هذا لو سويفي ميديكال؟ صراحه ما عنديش ان سويفي ميديكال لحد الان، وكيكون بعض المرات ملي كنكونوا اون ستاج ولا شي حاجه كيجي عندنا ان كيني كيكون معنا، ولكن زعما ما كاينش واحد لو سويفي صراحه، فهمتي. هذه نقطه خاصها تحسن. خاصها تحسن. متفق معك. الوغ سميه بغيت نرجع لو بالماريس ديالك. ميداي دور في الشامبيون دافريك اللي كانت مؤخرا في دكار 2021، ميداي دارجون في الشامبيون دافريك اللي كانت في 2020، ميداي دور اوسي في الشامبيون دافريك اللي كانت في 2018 في تونس. كنشوفوا لو بالماريس ديالك، كنشوفوا لو بوديوم ديالك، وميداي دور ميداي دارجون في لي جوز افريكان 2019 ارابا. بزاف ديال لي ميداي تبارك الله، بزاف ديال لي بوديوم. بغيت نسولك بون il y a aussi مثلا médaille de bronze في le grand prix ديال l'Ouzbékistan. ما ننساش 2019، mais c'est le grand prix, c'est quelque chose d'international très important. بغيت نسولك اشنا هما لي تورنوا، اللقاءات اللي اثروا عليك، لي كومبيتيسيون qui t'ont le plus marqué. اول حاجه هي ما بروميير ميداي على الانترناسيونال ديال لوبن ديال ايطالي. فكنت ديك الساعه درت واحد لا كومبيتيسيون زوينه بزاف، درت واحد لا بيرفورمانس اللي لحد الان باقا فيير بها. كانت اول ميداليه دوليه، وحتى لا كاليتي ديال لا كومبيتيسيون كانت طالعه، وهذا الشيء اللي عطاني واحد لا موتيفاسيون كبيره، وعطاني واحد الثقه في راسي كبيره، انني واحد النهار غادي نكون فريمون لا شامبيون، وغادي نوصل لداكشي اللي انا باغاه، داكشي لي زوبجيكتيف ديالي. وعطاتني كما قلت لك واحد الدافع كبير انني نزيد نتريني، يعني ما كاينش يا با سكري.
الا خدمتي غادي توصل، الا درتي ثمره ان شاء الله ربي غيسر لك. صافي فهمت هاد القضيه هادي، وفهمت ان هذيك لا كومبيتيسيون دارت لي واحد لو ديكليك، فهمتي. صافي راني نقدر. من موراها درت 5 في لو غران بري ديال اكادير اللي كان في المغرب كان في بلادي، وكانت بيرفورمانس عاوتاني مزيانه بزاف، واخا ما وصلتش لا ميدال. درت 5 بلاص، ولكن كانت كما كنقول انا كنشوف لا بروغريسيون ديما لا كومبيتيسيون. الهدف ديالي هو لا ميدال، الهدف ديالي هو لو بوديوم، ولكن ما كنساش لا بروغريسيون. كنشوف كيفاش لعبت، شنو زاد عندي، شنو اللي درت زوين، شنو اللي ما درت خايب. ديما كيكون هادو هما الاسئله اللي كنطرح من بعد اي كومبيتيسيون. و ثاني بيرفورمانس اللي كانت مزيانه هي البرونزيه ديال تاشكنت، ديال غون بري ديال تاشكنت. فهذاك صافي لو نيفو انترناسيونال، لو نيفو لو هو نيفو، هذاك هو لو نيفو. يعني مادام قدرت انني نوصل لهذاك لو بوديوم، يعني انا قادره نكون دائما سور لو بوديوم، وقادره نوصل للبوديوم ديال لي موند وديال لي جو. فديما هاد لي بيرفورمانس هادو كنشوفهم دائما انهم تاكدوا ليا انني عندي لي كاباسيتي انني نوصل. يعني كيقويو الايمان ديالك بانك عندك المؤهلات باش تحققي نتائج على المستوى الدولي. واللي فهمت سميه من هذه الهضره اللي قلتي كذلك، ان كيف ما كانت النتيجه كطرحي راسك سؤال اشنو استفدتي من هذا اللقاء، وشنو هما الدروس اللي خديتي من هذا اللقاء. وهذا مهم بزاف. بيان سور الا ما كنتيش غادي تخرج من لا كومبيتيسيون وانت عندك واحد لا ليست ديال لي بوين لي بوزيتيف ونيجاتيف، ما يمكنش غادي تافونسي الا ما كنتش عندك دياغنوستيك. ولكن ملي كنسمعك مزيانه سميه كيجبد لي الله بان ما كاينش دي بوين نيجاتيف، كاين دي بوين بوزيتيف وكاين دي زون دو بروغريسيون، كاين يعني حوايج اللي خصنا نحسنوهم. بيان سور دي بوين نيجاتيف تيكونوا صراحه ماشي نيجاتيف زعما خايبين، ولكن تيكونوا دي بوين فيبل، دي بوين اميليوري تو فو دير. اللي خصك تحسن اكزاكتومون. داكشي اللي خاصك دير بيان سور داكشي اللي ما خاصكش دير، داكشي اللي خاصك تحسن. هادشي سميه ملي كنسمعك كدوي ديما قلتي ملي كنت صغيره كان عندي الايبر اكتيف، جاب لي الله راك باقا ايبر اكتيف. ولكن الجودو كادراني واحد شويه. لو جودو الى كادري با ميو الى كاناليزي هاد الايبر اكتيفيتي، الى كاناليزي هاد الطاقه اللي كانت عندك واللي باقا عندك. اللي بغيت نسولك كيفاش كديري باش تحافظي على التحفز ديالك، تحافظي على لا موتيفاسيون ديالك، لان ماشي سهله باش تريني 4 السوايع 5 السوايع في النهار، باش يعني قبل ما تنعس كتفكر في الجيدو، تفطر كتفكر في الجيدو، لقاءات بزاف في الدول. كيفاش كديري باش تحافظي على هذا التحفز وعلى هذه لا موتيفاسيون ديالك؟ ديما عندي لوبجيكتيف ديالي قدام عينيا، ديما تنشوف لوبجيكتيف، تنشوف القدام. وثاني حاجه اللي مهمه بزاف انني محافظه على الهدف ديالي ومحافظه على المسار ديالي، هو العائله ديالي. العائله ديالي ديما مسانداني وديما تيقدموا لي كاع الاهتمام وكاع الحب اللي انا محتاجاه في هذيك لا بيريود، فهمتي. وديما مشجعاني، وانا كنشوف العائله ديالي انهم لحد حاليا وحتى من قبل وديما فخورين بيا. فانا ديما عندي واحد الهدف انهم يكونوا دائما فخورين بيا وديما نكون رافعه راسهم. فعائلتي حاجه مهمه بزاف بالنسبه ليا. عندك الحق، اذا العائله مهمه بزاف في هذا المشروع الرياضي ديال المستوى العالي، او المشروع اللي كيكون عندك مشروع اولمبي. يعني المساعده والمسانده ديال العائله مهمه بزاف. طبيعه الحال العائله هي كل شيء. تجي العائله من بعد كيجي شي اخر صراحه. هذا من المبادئ ديالي انا في الحياه، فهمتي. العائله اولا، من بعد يجي كل شيء.
سمية تبارك الله، نعاود نقولها، عندك دابا 25 سنة، عندك الإجازة في الانستيتو مولاي رشيد، عندك لا ليسونس في الانستيتو مولاي رشيد، يعني كيفاش درتي باش وفقتي بين الرياضة ذو المستوى العالي والدراسة ذو المستوى العالي كذلك؟ كان شويه صعيب في إمم. الاول. سورتو انا في الاول كنت مشيت سيونس فيزيك. من اهم. بعد ما قلت عندي هدف، عندي حلم، فهمتي، خصني شي حاجه اللي تكون غاديه مع الحلم ديالي، فهمتي، ما يمكنش انا نمشي نقرا شي حاجه اخرى ودماغي وقلبي وحياتي غاده في واحد المسار اخر. إمم. علاش ما نلاقيهمش واحد الطريق؟ فكان اهم. كان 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 الدخول ديالي للمعهد. اهم. كانت صراحه دازت بيريود مزيانه، واخا كان شويه ديال الصعوبات، ولكن الحمد لله كان واحد التفاهم بين المعهد وبين لا فيدراسيون، والتدخل ديال الكوميتي اولمبيك حتى هي كانت على الخط، باش يكون واحد التسهيل ديال إمم. انني نقدر نخرج على برا، انني نغاطي مثلا لي زيكزام اللي نجي عاد نغاتخابيهم. كان إمم. واحد الحمد لله كان واحد التفاهم بين الاطراف، إمم. وهذا الشيء يسر لي انا القضيه. إذا ممكن تحققي بين الرياضة ذو المستوى العالي والدراسات كذلك ذو المستوى العالي، ماشي سهلة، خاص واحد التنظيم، خاص واحد الانضباط، خاص واحد لورغانيزاسيون، ولكن خاص كذلك على ما فهمت المساعدة ديال لي زانستيتيسيون اللي مكلفين بالدراسة ديال الأبطال ديالنا. واش في نظريتك سمية إلا كانت هذه الإمكانية ديال التوازن بين الدراسة وبين الرياضة، واش المغرب ممكن يعرف أبطال أكثر؟ بيان سور دي حاجه مهمه بزاف. إمم. الا كان ان اتليت اللي كونستروي وفورمي، ماشي بحال واحد الاتليت اللي تيعرف غير الرياضه وتيعرف غير الجهد البدني، تيعرف إمم. غير داك ليفور فيزيك، ما إمم. عندوش إمم. الحوايج اخرين اللي بحال الا قلنا مثلا القرايه ولا قلنا التكوين، فهو غادي في نفس المسار. سورتو مثلا انايا اتليت ديال الجودو، كنقرا لو سبور، وتنقرا وسبيسياليتي ديالي هي الجودو. إمم. يعني انا كنمشي كنتريني، كنستافد في لونطرينمون، كنستافد حتى في القرايه، داكشي اللي غادي يعاونني انا في لا كارير ديالي. إمم. انا ملي تنقول لك مثلا كنت كندير لي ريجيم بوحدي، منين جبت إمم. هادشي؟ راه قريت في إمم. المعهد لا نوتريسيون. ملي إمم. تنقول إمم. كنت كنقدر ندير لا بريباراسيون مونتال، إمم. قريت لا بسيكولوجي دو سبور. إمم. إمم. فشي عاوني إمم. بزاف انني ناخذ لا ريسبونسابيلتي ديال راسي، إمم. وانني ديما ديما إمم. نقلب ناميليوري راسي. إمم. إذا بطبيعه الحال، اسمح لي قاطعتك. لا خذي راحتك. سمية، دابا أنتِ من أهل الألعاب الأولمبية، رياضية ذو المستوى العالي، أشنو هما يعني الحوايج اللي ممكن الجامعة، اللجنة الأولمبية، وزارة الشباب والرياضة، دولة المغرب توفر ليك ولا الأبطال من بحالك، باش يزيدوا يتحسنوا في الرياضة ديالهم ويزيدوا يحققوا الأهداف الرياضية ديالهم؟ بما اننا ذكرنا هذه القضيه ديال التكوين وديال القرايه وديال لا فورماسيون، زعما الا الدوله قدرات انها توفر مثلا دي فورماسيون لي زاتليت وتسهل لهم، كما انا خديت الفرصه ديالي مثلا انا نقرا في معهد مولاي رشيد، ان بزاف د الناس تتاح لهم الفرصه انهم حتى هما يكون عندهم نفس التكوين، فبطبيعه الحال داك الاتليت اصلا غادي يكون مرتاح، ما غاديش يبغي يفكر شنو خاصني ندير من بعد الجودو، شنو خاصني ندير من بعد لا كارير ديالي، يكون واحد نفسيا مرتاح. فهمتي، انا تنأيد هذه المساله ديال لا فورماسيون، سورتو لا النقطة ديال لا فورماسيون ديال لي زاتليت دو نيفو. فورماسيون. داكور. الوغ سمية، وصلنا للحوار، النهاية ديال الحوار ديالنا. بغيت نختار عليك واحد التمرين بورتري شينوا، واش مستعدة تجاوبي عليه، ولكن تجاوبي على هاد الأسئلة بسرعة. واخا. Allez, جينا. Alors, Soumia, si tu étais un plat, tu serais lequel? بسطيله. بسطيلة، تبارك الله. علاش بسطيلة؟ ماشي تعجبني مون بلا بريفير. Bonjour le régime. داكشي علاش قلت لك راه صعوبات في الريجيم. صعوبات، des sacrifices. Alors, سورتو شي إذا حديث ديال الماكله. إذا نقولوا من هنايا، من هذا المنبر، غنقولوا للعائلة ديالك والأصدقاء ديالك إلا عرضوا عليك باد بسطيلة، الله يجازيكم بخير.
Soumia, Soumia, si tu étais un animal, tu serais lequel? Le lion. Le lion, Essed. Et pourquoi? حيت هو واحد لو سامبول ديال لو كوراج، لو سامبول ديال لا فيكتوار الا De بغينا la نقولوا. victoire. Si tu étais une couleur, tu serais laquelle? لو روز. Le rose. Tu restes toujours fille. Si tu étais une émotion, لا فيغتي. la fierté. Et pourquoi la fierté? كان كيبان لي واحد الاحساس زوين انك ملي كتكون فخور براسك، ولا ملي كتكون انت مصدر فخر للناس. Pour inspirer les autres. اهم. Si tu es- Alors, en parlant de inspirer les autres, si tu étais une personne célèbre, tu serais laquelle? سمية إيراوي. Waouh, bravo! Alors, quand tu vas revenir de Tokyo, on va te faire une séance de dédicace, comme ça, on va participer à ce que tu deviennes célèbre, Inch'Allah. ميرسي بوكو. Alors, si tu étais un lieu, un paysage, tu serais lequel? Un lieu, une ville, par exemple. صحيح بعدا عندي بزاف د لي فيل تعجبوني. Alors, la meilleure, pour toi. Je dirais Tashkent parce que c'est ma première médaille à l'international, ou déjà Tashkent زوينة. D'accord, très bien. Alors, si tu étais un sport, tu serais lequel? Judo, toujours. Et, d'accord, toujours fidèle à ta discipline qui t'a donné et à qui tu donnes aussi. Ta discipline, je dirais, الرياضة ديالك اللي عطيتيها بزاف وحتى هي عطاتك. Bien sûr. عطني Alors, بزاف. سمية، وصلنا للنهاية ديال هذا الحوار. إلا عندك شي ميساج ولا شي كونساي، نصائح تعطيها للشباب اللي كيتفرجوا في هذا الفيديو ديالك وباغي حتى هما يديروا مثلا الرياضه ذو المستوى العالي، اشنو تقدري تقولي لهم؟ النصيحة ديالي اللي غادي نعطي هي واحد الحاجة اللي أنا شخصيًا كنآمن بها. كنآمن بأن كل واحد عندنا عنده واحد الوقت ديالو، واحد الوقت معين اللي غادي يعطي فيه. ف الحاجة الوحيدة اللي خاصك دير هو أنك تصبر وتخدم وتخدم وتصبر وتخدم، صافي. الصبر الصبر والخدمه. والخدمة، فالوقت ديالك غادي يوصل، غادي يوصل. الوغ سمية، قبيله قلتي لي عندك واحد الهدف بين عينيك، اذا خاص الواحد يكون عنده هدف ويخدم عليه ويصبر ويخدم ويصبر باش يحقق الهدف ديالو. بيان سور، الا ما كانش عندك هدف اللي راسمو قدام عينيك فما يمكنش اصلا غادي تلقى الطريق ديالك. ضروري يكون الهدف ديالك باش تلقى الطريق. وخاصك تخدم وتصبر. الصبر والخدمه هما كلشي، هما كلشي. و الشيء انت ملي كدير داكشي اللي عليك وكتصبر، فلا بيرفورمانس جايه، لا ميداي جايه. وكل واحد كما تنقول لك، كل واحد عنده الوقت ديالو، عنده واحد الوقت معين غادي يعطي فيه. صافي. سمية، شكرا بزاف على هذا اللقاء، ميرسي بوكو. شكرا لك. ونتمنوا لك بزاف ديال التوفيق سمية، بزاف ديال التوفيق. شكرا بزاف، شكرا بزاف. Salut Soumia, à bientôt Inch'Allah. Bye bye. Merci à vous tous et à très bientôt Inch'Allah pour d'autres parcours de sportifs marocains. À très bientôt. Salut.